Get ready with me مع شوية حقائق لتتعرفوا علي أكثر. وأول شيء أنا اسمي جيسي، مو جيسيكا ولا ماريا ولا مريم، هي كنيتي. وتاني حقيقة، تعلمت الميك اب لحالي، أو بالأحرى حسيت هيك حالي فجأة بعرف أعمل ميك اب، ما بعرف ليش شلون. ومع اني كتير بحب الميك اب، بس انا لما بطلع من البيت ما بحط ميك اب، كل يلي بحطه هو concealer و blusher. رابع شغلة عني انه انا سورية ومن القامشلي تحديدا. شي مرة رح اصور لكم فيديو كامل للميك اب احكي فيه لهجتي الجزراوية لتشوفوا قد ايه اللهجة حلوة وصعبة. برجي جوزاء، ومن كم يوم كان عيد ميلادي ب5 حزيران. ونسيت لكم انه انا صيدلانية خريجة جامعة حلب ولساتني عايشة بحلب. ما بحب الحلويات والشوكولايات وهي القصص، بحب الأكل المالح أكتر. وأكلتي المفضلة 3/4 الشعب ما بيحبها، بحب البامية كتير. وما بعرف شو بدي لكم كمان، بس اكتبوا لي بالتعليقات إذا حابين تعرفوا أشياء تانية عني. ونسيت لكم معلومة كتير مهمة واللي هي عمري، فاكتبوا لي بالتعليقات قد ايه بتعطوني عمر، واللي رح يكون تعليقه صحيح رح ثبت له إياه.